شوف، إذا بدي أقول لك عن شخص إنه هو عامل حاله شيء، عامل حاله رب العمل أو عامل حاله شيف، في عندي أكثر من طريقة لأقول هو عامل حاله. أول طريقة بستخدم الفعل sich verhalten als أو sich verhalten als ob، ولكن als أو als ob هون بيختلف بس تركيب الجملة. يعني بقول لك verhält sich als wäre der Chef، يعني هو عامل حاله كأنه الشيف. أما إذا بدي استخدمها مع als ob فبيروح الفعل للنهاية، بقول لك verhält sich als ob der Chef wäre. أو بستخدم التعبير tun so، يعني بدل verhält sich als بقول tun so، بقول لك tut so als wäre der Chef، أو tut so als ob der Chef wäre. طيب اختصارا لهذا الكلام في عندي باللغة العامية طريقة بتسهل علي كل هذا الكلام، واللي هي بس auf etwas machen، يعني فعل machen وبقول auf وبقول الشغله. بقول لك مثلا macht auf Chef، يعني هو عامل حاله شيف، او macht auf Lehrer، هو عامل حاله استاذ، او macht auf Arzt، هو عامل حاله دكتور، الى اخره.